واهلا بيكم في حلقه جديده من قناتنا بحب عصافير الزينه. ازاي حضراتكم؟ يا رب تكونوا بخير. في الفيديو ده عاملينه لحضراتكم عشان نقول لكم ان انت ازاي تختار عصافيرك، تختار العصافير الوانها اشكالها، بحيث ان انت يطلع لك افضل انتاج وافضل عصافير تطلع لك، والانتاج بتاع الزغاليل بتاعك يبقى كويس. مبدئيا احنا جبنا جوز امبارح من السوق، هو جوز شباب جبناه. جوز هنوريه لحضراتكم دلوقتي حالا. الجوز اللي احنا جبناه، الجوز ده جبناه قرب كده. ده فرد البينو، الفرد ده فرد البينو، والفرد التاني ده فرد ابيض وفي نقطة زرقاء هنا عنده، ده عين سودا. والالبينو طبعا زي ما احنا عارفين ان هو عينه حمراء. الفكرة كلها ان انت بتختار العصافير، تختار الريش بتاعك يبقى مستف كده، يعني العصافير ريشها كامل كده وكويس والديل كامل. ونفس الكلام في الفرد التاني كده، ما يبقاش فيه اي حاجه في الريش، لا الديل ده مثلا بيبقى مقصوص ولا الريش ده ما بيبقاش كامل. لا، انت تختار الفرد تلاقي الفرد ماشي كويس ومش فطسان وسط الزغاليل او في وسط العصافير ولا اي حاجه. مبدئيا انت دي اول حاجه لازم تبص عليها، تبص على ريش العصافير وتبص على صحه العصفور. لو عمال يغمض عينيه ويفتحها كتير، لا ده كده بيبقى عصفور مش كويس وممكن يبقى عنده برد او تعبان. انت بتمسك العصفور كده والأول بتفحصه كويس، سواء كان فيه أي حاجة. تمسك العصفور لو لاقي فيه حركة تمام، لو لاقيه مستسلم معاك يبقى العصفور ده مش كويس. ده أول حاجة لازم تعملها وأنت بتشتري العصافير. يعني ما يجيش مثلا واحد يقول لك العصافير دي كذا كذا وكويسة وأنت تصدقه على طول بكل سهولة. لا، أنت لازم تمسك العصفور تتأكد، ما تخلوش هو مثلا يقول لك إيه، يقول لك العصافير دي كويسة ويمسك لك ويحط لك في الشياله بتاعتك او في السلاكه اللي انت جايبها. لا، انت لازم تتاكد على طول ان العصافير صحتها كويسه قبل ما تشتري. تاني موضوع بتاع الالوان. موضوع الالوان ده انت ممكن تجيبه بسهوله جدا. يعني موضوع الالوان ده بيتحل ازاي؟ انا مثلا واحد عايز اربي عصافير بشكل ان انا يطلع لي انتاج حلو او اطلع طفرات جديده والوان مميزه. بجيب ايه؟ باجي اتفرج على العصافير، بلاقي مثلا في عصافير الريمبو. عصافير الرينبو دي طفرة موجودة، في ناس كتيرة من المربين عارفينها. النوع ده بيبقى غالي، أغلى من باقي الأنواع. بتجيبه ممكن تركبه مع حاجات تانية، يعني ممكن تحط مثلا فرد رينبو مع فرد ألبينو، فرد رينبو مع فرد لاتينو، وبتفرق معاك جدا في حكاية الإنتاج دي أول حاجة معانا. تاني حاجة، ممكن لو أنا مثلا مربي عادي جدا او واحد يعني عايز اجيب اي حاجه اربيها في البيت، ده عادي جدا ممكن تجيب النورمال اللي هو ارخص حاجه موجوده في السوق، اللي هو الظهر بتاعه بيبقى مشجر، سواء كان اخضر سواء كان ازرق، اي لون من الالوان. ده لو انت مربي عادي. لو انت واحد تاجر، التاجر يا جماعه اكتر حاجه بيهتم بيها مش بالاشكال ولا بالالوان، التاجر بيهتم بالعصافير بعددها وبس. يعني ممكن مثلا تجيب كمية نورمال على كمية قليلة من الفالو، من الريمبو، من الالبينو، من اللاتينو. لكن الفكرة كلها ان انت لازم يبقى عندك كل حاجة. ممكن تبتدي ايوه بحاجات صغيرة، يعني كل واحد فينا بدأ اكيد بتربية جوز او جوزين، لقى الموضوع حلو وحبه فحب ان هو يكتر ويزود مجموعه. يعني انا كواحد انا بديت بجوز استرالي من فترة كبيرة جدا، يعني فترة تتجاوز ال5 سنين. لقيت ان الموضوع مهم وحلو وانا حابه، فزودت واحدة واحدة لغاية لما بنيت المزرعة بتاعتي. هو ده اللي بقول لكم عليه، كل ما تزود في انتاجك وكل ما تخلي العصافير تنتج عندك اكتر هتبقى حابب الموضوع. عشان كده لازم تهتم بالعصافير، تهتم بصحتها، تهتم بالفيتامينات اللي انت بتديها لها. كل حاجة لازم توفرها للعصافير بشكل دائم ومنتظم. كده تكون خلصت حلقتنا النهارده. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، ولو مش مشترك وعجبك محتوى الفيديو اللي احنا بنقدمه اعمل سبسكرايب. اشوفكم في حلقه جديده من قناه محب عصافير الزينه. شكرا ليكم، شكرا للمتابعه.